بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ألف لام ميم. الله الله الله. تلك آيات الكتاب الحكيم. الله. حلو ما شاء الله. جميل جدا. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. الله الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وأولئك هم المفلحون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله. حياك الله. أزحك الله سنك. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أحسنت أحسنت يا مولانا شيخ عيدي والله. أولئك على هدى من ربهم الله. وأولئك هم المفلحون.
زيادة يا شيخ ما شاء الله. الله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك